النور البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ دونك اليوم في هذا الفيديو هذا بغيت نمشي صباح النور من بابيون. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير فيما كنتو فيما كتشوفوني حاليا. دونك كنت عواله نمشي اليوم نكمل لي كوموند اللي خصني، لان باقي خاصني شله سلعه وشله حوايج، وقلت نوريكم شنو كاين اون سو مومون. فين غادي نمشي؟ في بريمارك سيرتو اكسيون. ما غاديش نمشي لها اليوم، غادي نمشي بريمارك. كوم كتشد الوقت، وعرفتوا الوقت دغيا كيدوز، وعزل هادي شوف هاد لاطاي شوف من هذا سا برون بوكو طون. دونك قلت غادي ندير او ميم طون بيتيت فيديو، يلا هو معايا تشوفوا كيفاش كندوز باش كناخذ لي كوموند ليكم. ما المهم كيفاش الوقت خلاص ديما الشارجور، لان تليفوني غادي يطفى، غادي نديرو يتشارجا. دونك انا دابا تعطلت، كان عندي شي خدمه في الدار وكان خصني نجمع دي تروك في الدار وشي وراق خصهم يتدفعوا ودي زابيل خص يدوزو. حطيت تسنيم في لوغتوفونيست، كوم اليوم الخميس كندير لوغتوفونيست، واليوم كاين المارشي. دونك غادي نمشي للمارشي ناخذ شي خضيره، وعاد غادي نمشي للاوغاليل باش ناخذ من بريمارك شنو خاص لي كوموند، سورتو لي بيجاما بلس. مي جوسبيغ نلقى بيجامات زوينين اللي غداير ماشي ديال المارشي كاع باتات. كنت غادا نمشي مي كوم شتا تبارك الله شوفوا 12 6 شتا تبارك الله المهم قلت صافي نمشي نيشان سونتر فيل، نمشي للبريمارك صافي. بالنسبه للقطران ناخذها من بلاصه اخرى. انا جالسه كنتسنى الشتا مبغيتش تحبس، وصافي قلت غادي ندخل واحد المغازان ليباني، تشهيت شي حاجه حلوه قبيله دزت عليهم. دونك غادي ندخل عندهم ناخذ شي حاجه حلوه. فوالا. بالنسبه للبنات راه كاين في واحد المغازان تشهيت لكم فين هي اللي غادي ناخذها. البارح حتى نصاحبت في سناب وشهاتني فيها، وانا كنت ما كنشري الخوان ديالهم، ما كنصدق ما نصاحبهاش. ندخل نضرب دغيا. جابوا هادشي لي ديغيزمون تاع تايزوغوس وداكشي ديال ديسني بوغ لي زونفون وكذا، حيت على حساب لا فان د لاني. عرفتو صوتي بدا كيتبحبح. المهم هادشي كلو ديال تويس. اي فوالا المهم داكشي ديال الصفر، دابا كلشي ديال الصفر اللي جايبين. هانتوما جبت لكم كلشي. هاد بالنسبه للبنيتات الصغيرين بلاص جميل كيفنين هادو هاد الزويكات. انا كنت ديجا خديت هذا التسليم، مي خديتوها في الغوز و اون اوتر موديل. نتوما فوالا. دونك دابا انا نمشي لجهه لي بيجاما. هنايا لي بتي صاك، هنا لي بتي تروس، تو كيسكي تروس، دي بتي لونيت. المهم انا كنوريكم او ميم طون كنهضر. الوغ هنا اوسي جايبين هادشي ديال ميكي كتيره. جيم ترو الصراحه هاد لي بتي صافي صبرتيله زوينين. هذا زوين وطويل. هوب هذا زوين، ممكن دير 10 زورو. لي بيجاما اوسي كاين ديال ميكي اللي دايرين على هذا الشكل هكا فيهم كتابه مع السلم ديالهم. الصراحه تيصدقوا هاد لي بيجاما، انا كيعجبوني من الرجل يكونوا مجموعين هكا جيم بيان. المهم كاين هذا الستيل، ابخي هنايا الستيل هذا الستيل هذا من تحت بانوا ليا بسري ولا هادشي. ابخي بالشورطات مالوغوزمون كاين شي بنات تيقولوا لي بغينا الشورطات طوال، ما كنلقاش سي ديفيسيل باش كنلقى شورطات طوال. زعما كنلقى غير هاد الشورطات بحال هكا قصيورين كيجيو فوق الركبه. هانتوما هما اللي كاينين. الشورطات طوال ما كاينينش. هادو الصراحه خايبين دغيا هو الستيل ديالو زوين وكلشي، ولكن في الركبه والتيسو ديالهم جو كونساي با. هادو عاوتاني زوينين كيجيو رطب، ولكن تيوسعوا مع التصبين. هانتوما شفتوا الشرطات شو هادو فنين، مي الشرطات قصار. Message à l'attention du personnel. Cassandra et Mohamed du département 11 étapes sont attendus au service client. Merci. فوالا. هنا اوسي المهم كلشي ديال ديسني زوينين. ابخي هنا هاد الكوتي هادو فيها تو ستيل سوتيان غورج كيلوت كلشي. هادو زوينين شوفوا ليا، هادو سو مانيفيك. كتو لا تكستور ديال السروال، السروال ما تيتجبدش. هادو زوينين.
اون فيت البنات هادو اللي هنايا شويه الثمن زايد على هادوك اللي هما رخاص، وهادو كتلقاي فيهم الكاليتي، ولكن هذا شحال غزال كتلقاي فيهم الكاليتي، ولكن كتلقايهم شويه كل حاجه بوحدها، بحال السروال بوحدو و البول بوحدو، ماشي اونصومبل، ماشي بحال الاخرين. ما كتبينش الثمن في هذاك السروال، مي هادو زوينين. فوالا البينوار نتاع هذاك داير ب 14 اورو، صراحه ما عجبنيش. ابخي كاين هنايا عاوتاني البيجاما بالشورطات، لبسي بينوار اللوين ديال الموطون زوين. ابخي هانتوما لونسومبل اوسي معاه سي بو. ابخي هنايا لي شوميز دو نوي هادو زوينين بزاف، زعما جو لي ديجا بريز فنين هادو، فنين هادو لا كاليتي ديالهم تا المهم زوينين لي شوميز دو نوي عندهم. ابخي كاين هاد لي ستيل هادو اللي بحال القميمجات، سيرتو هادو بالنسبه لي مامون اللي كيبغيو لاليتمون كيجيو براتيك بالنسبه للرضاع، غير كتحلي بالصدفه، يعني سي فاسد غير بالصدفه كتحليهم وزوينين. ابخي لي عاوتاني توكيسكي كيلوت، وانا لي كيلو ديالهم ماشي عجبونيش صراحه، ما زوينينش. سوتيان غورج ديالهم شويه ماشي زعما داك الستيل انا اللي كيعجبني، كنلقى غير في انديس الصراحه، يعني ما نقدرش ننصحكم بزاف انايا بالنسبه لها. مي دابا غادي ندوز ناخذ لا كوموند ديالي، نحبس التصوير. شحال زوينين هادو. دونك كنشوف البيجاما، واخا مالوغوزمون ما لقيتش داكشي اللي بغيت، وسيرتو البنات اللي بغاو بالشورطات للصيف ما كاينش فيا با بوكو دو شوا. البنات هاد لي بتي شورت بالنسبه سوا لا بلاج ولا البيسين، لي بتي ديتاي اللي فيهم انا هادو بلوس اللي عجبوني، انا خديت لكم منهم. شوفوا لي بتي ديتاي شحال زوين عجبوني. هذا خديت هذا الموديل هذا، وخديت هذا. دابا المشكل مازال عندي مشكل في لي طاي، يعني باش كنبغي ناخذ لكم شي حاجه انا عجبتني ما كناخذش لي طاي كبار فيها. كوتي اوسي كاينين هاد لي بيجاما هادو اللي زوينين، كيجيو صافيين غزالين ومبردين. اوسي هاد لي بودي حتى هما زوينين، قطن زوينين. كاين اوسي هاد لي ستيل هادو اوسي. اوكي لي بوشوب نشوفوا هاد الكوتي هادي. هذا مانيفيك، باينه تكون الكاليتي ديال التيسو ديالو زبده هادي مانيفيك. هذا تيحمق حتى الثوب ديالو كيدوب. هادو خلاص بالنسبه للعروسات زوينين. هذا فيه دي بشي بيرل مفتوح جيرات، ميم لا كيلوت ديالو حتى هو اش كيدير. لي بتي ديتاي ديالهم زوينين، وي مانيفيك. هذا اوسي كيجيو بودي. فوالا اللور ديالهم تيجي على هذا الشكل هذا. فوالا هاد البيجاما هادي اوسي اللي باينه فيها تري جو. شوفوا لي بتي ديتاي بلا غوز كول. هاد لي بغوز كيفنين، هادو زوينين احسن من هادو خايبين. هادو زوينين مي حتى في لو بري سي با لا ميم شوز. مي هادو هذا اللور ديالهم تيضر خاصك، هذا اللور ديالهم زوين. هاد البيبي هذا ماش كتضرني في راسي. ما عرفت من نقول. هذا كيضر، هذا كيقدر يدير هاد الفيلاسيون هادي. لا لا كضر. هذا زوين بور تتلعب هادي. مي ممكن تستعملوا هاد لابغوس هادي، انا كندير يسكت هادو لي نعاود لكم فيديو. هادو اللي كانوا العام اللي داز كانوا تمشاو ليا مزيان. هادو الصراحه العام اللي داز ولاو جابوهم حتى هما. ابخي هادو بتي تروك. المهم ما غاديش نمشي سليه لان راسي ضرني. صغير مع لي بيجاما حماقيت. هادو زوينين. بالنسبه للجهه ديال لا ديكوراسيون كاين هاد الستيلات هادو لي زونبو لي زيتاجور هادو بحالهم كاين في اكسيون. هانتوما كاين هاد لي بتي كادر مخيبات. هنا هادشي ديال الحمام.
وهادو كاينين اوسي. هاد الوين شحال زويون، شتو رطب هاد لي كوسان. ابخي هنا لي بتي بلاد خديت هاد الشفراس هادو بغيت نجربهم، معرفتش واش زوينين ولا لا، دونك انا خديتهم باش عاد نجربهم. ديجا البواطا جوست مانيفيك، تعجبوني هادو اللي فيهم هاد لو مارمر هذا. صافا ناخذ كيكو غروز ديال شو فايس اللي كنت وريتهم لكم في لي فيديو، تعجبوني هادو صراحه زوينين بزاف. حتى اللوينات سون توب وتيدي بصراحه تيشدو، المهم انا تيعجبوني، وكلاس الماسكارا ديالهم زوينه. واخا ان مومون مبقيتش كنديرها بصراحه. تقدروا تكومونديو شنو بغيتيو، كاينين ديسپونيبل هادو لي فون دو تانستيك موجودين باسكو جي بري ان ستوك ديجا كاين في المغرب، يعني ديسپونيبل ماشي عاد نصيفطو. لي اونتي سيرم الفراج حتى هما كاينين، لي بودر حتى هما كاينين. هادو ديال اناستازيا بيبي هيلز دونك كاين ديسپونيبل هادي وهادي ديجا كاينين يعني في لاباج. فوغا دونك خديت كلكو تروك اللي كانوا خاصني، سخفت حتى بري مارك تجيب الدوخه وسورتو باش تازلي لي بيجاما ولي طاي وكلشي. فريمون شدتني واحد السخفه. اوغوزمون كنت كليت شو سميت هذيك ماشي مهله بيا، معقل شوفوا الدراكطات تخبقات ليا. فريمون سي غالير، سيرتو تيزين بحمقتيني بلي طاي ديالك، سيرتو مع كنعيط للبنات اللي كليونط ديالي ديما كنعيط ناخذ لهم الحاجه اللي بغاو هما، وكنبقى نصور ونجلس ونهضر، يعني ما كنبغيش ناخذ شي حاجه وبقى يقول لي لا ماشي هذه. وكن زعما كنبقاو اون دون دي كونساي شنو اللي زوين شنو اللي زوين شنو اللي ناخذ شنو ما ناخذش. وحامر حامر حامر. دونك دابا نمشي ندير كيلكو كورس في كارفور. صافي هي ديجا 4. كندير لي ماسك على الويفيرا، تناخذها من غيون بيو، كتلقاوها تبارك الله. نو ماشي هادي، معرفت شنو فوالا هاي كدير جوج ديال الاورا احسن ولي ناتوريل. ديروها في لي سالاد، ديروها دي ماسك. فريمون انا جو بريفير كناخذها هكا كتجي حسن. دونك شريت شي سالاد ديال لافوكا، بغيت غندخل هي اللي ندير تبرد عليا. صافي تشهيت، درت شويه ديال المهم. الوغ دابا وجدت سلطه بصراحه ما عرفتش ما ناكل تيرمو، مع النهار كنجري وكلشي الطونسيون طاح ليا. ما بغيت الحلو والمالح والمسوس وكلشي خلطته هنايا. دونك درت شويه هنايا لي فروي حتى هما دي فوا كنبغي اونطر دو كناكل دي فروي. درت المونغو واحد الخوخ، وهنا لافوكا وداك الفرomاج كنشريه ديجا واجد مع شويه ديال الربيع. وكاين عندي بروموسيون هاد لونتي سيرن اللي كيحمقني وزوين بزاف نتاع سيفورا، غادي تلقاوه في لاباج دالي اورينتال شو ان شاء الله هاد الاسبوعين. نوريكم الموديل عندي وحده منهم. دونك كاين هذا اللي بسريوي ديالو كيجي زعما الثوب ديالو رطب. او مون كود كور هو هاد البيجامه هادي، عرفتي ثوبها صغيره بغا مع الاخرين، مي هذه انا اللي عجبتني بصراحه. كاين هادو وغنخلي لكم لي فوتو هنايا في الجنب باش تشوفوا. هادو هما لي موديل اللي كنت لقيت، خديت لهم شويه من الحاجه. اي دونك فوالا مي بابيون، نخلي لكم لاباج ونخلي لكم زعما فين كنحط لي فوتو لي بروموسيون وكلشي. ما تنساوش تتابعوني فيها، وهكا كان عندكم دي كوموند خاصكم تكومونديو ليا في هذيك لاباج، حيت لي هنايا زعما في كونط دالي اورينتال ما نقدرش زعما ندوز لكم لي كوموند فيه. وبالنسبه للقناه ديالي ما تنساوش تشاركوا في القناه، وان شاء الله غادي نحط لكم من فيديو فيها شنو جابوا في بريمارك في لي روب ولي زابي وكلشي. وخديت اوسي من هاد البيجامه هادي اللي كتجي تشوبها بصراحه بحال الخيط، وهاد الكميمات كيجيو. وخديت هاد البيجامه هادي في هاد الشكل هذا، فريمون ستيل ديالها والثوب ديالها زوين. وشوفوا هنايا اليد ديالها كتجي هاد العقيده هادي وفيهم واحد الفتيحه، كيجيو زوينين وخفافين بردين بصراحه، هادو فنين. دونك كنقول لكم بالسلام عليكم من بروشان فيديو. انا كنجمع هادشي كامل انا والمزكيطي باش نوجدوا الصاك اللي غادي نصيفطو ان شاء الله، وكنقول لكم بون نوي.